سبحان الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد والحمد لله والحمد لله رب والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك
السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين